زلزال في المنطقة، زلزال. رايح على خانيونس يا عمي. ليش؟ مودي ناس رايحين بدهم يطلعوا من هان لخانيونس. شو السبب؟ السبب طبعا الخوف ووضع السيء، القصف، يعني قصف عشوائي، لا بيميزوا صغير ولا كبير ولا طفل ولا مرة ولا اختيار ولا عجوز ولا أي شيء. زلزال، زلزال هز المنطقة كلهيتها، أعنف قصف في العالم كلهيته. لو دول قبال دول ومحاربين قال محاربين ما بيصيرش الكلام هذا. مدنيين، ناس نايمة، أطفال، عزل، نسوان، كله اتدمر، بيوت اتدمرت، بتنزل عروس أصحابها، بتنزل عروس الأطفال، ما حد مطلع علينا ولا حد مدور علينا. سياسة إعدام، إعدام بشري، إعدام للبشر سياستهم. الشنت في الشيشة يا عم.